السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيباتي، كنتمنى تكونوا بألف خير ويلقاكم هاد لا فيديو بالصحة والسلامة ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اليوم إن شاء الله غادي نتقسم معكم واحد الوصفات اللي يعني عطاو نتائج زوينة بزاف. الناس اللي عندهم مشكل ديال السعال او الكحة او البلغم او الالم في الصدر، كيف ما كتعرفوا هاد الايام كاين البرد والناس بزاف يعني جاتهم هاد المشكل هذا ديال الكحة وديال السعال. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين. وصراحه هاد الوصفات مجربين عطاتهم لي اختي، هي اللي كانت مرضات، الله يشافيها ويشافي جميع المسلمين، مرضات بهاد الكحة، وعطاتها لها واحد السيده حتى هي الله يجزاها بالخير، والحمد لله نفعوا معاها. وانا قلت علاش لا ما نحطش لكم هاد الوصفات حتى نتوما تستافدوا منهم. نبداو حبيباتي، بسم الله توكلنا على الله. عندنا كاس ديال البرتقال او الليمون. البرتقال البنات يعني يكون ساك، يعني بلا ما تزيدي عليه حتى نقطه ديال الماء. كيف تعصريه غادي تاخدي داك الماء ديالو ديال البرتقال. صافي غادي تاخدي كاس ديال العنبه، انا ما عنديش هنا كاس ديال العنبه البنات. غادي تاخدي البصله الحمراء، تحكيها في الحكاكه الصغيره كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه. من الاحسن حبيباتي تكون هاد البصله الحمراء الجهد ديال معلقه ديال البصله الحمراء محكوكه. عندي هنا ضريس ديال الثومه صغير كنقطعوه بحال هكا، وعندي ملعقه ديال العسل، وحتى زيت الزيتون غادي ناخذ منه ملعقه ديال زيت الزيتون. صافي البنات كناخذوا شي كواسرينه هكا، ناخذوا هذا البرتقال نحطوه هنا. انا خليت فيه داك اللب اللي كيكون البنات حتى هو راه صحي. كنضيف حبيباتي هاد ضريس ديال التويمه صغيره، وهاد معلقه ديال البصله محكوكه. معليش سمحوا لي انا كنصور بيد وكنخدم باليد الثانيه. صافي حبيباتي كيف ما كتشوفوا دابا غادي نحط هاد الكوسرينه هادي، غادي نحطها فوق نار مهيله غير كيف تغلى، يعني الغليه الاولى نحيدو من فوق النار. غادي ان شاء الله نغلي هاد البرتقال مع هادشي ونرجع لكم. صافي حبيباتي كيف ما قلت لكم غير غلات ليا غليه واحده، نحطها بالكويس بحال هكا، نخلي داك الثومه وديك البصله كلشي نخليها البنات. صافي شنو غادي نضيف؟ غادي نضيف معلقه ديال زيت الزيتون، ها هو، وغادي نضيف حبيباتي العسل الحر. ضروري البنات العسل الحر يكون عندكم. فوالا حبيباتي ها هو، اللي نحرك مزيان هاد زيت الزيتون وهاد العسيله. حبيباتي ضروري كيف ما قلت لكم العسل الحر يكون عندكم في الدار، وهو اللي ديروه في هاد الوصفه هادي. صافي البنات هذه هي الوصفه الاولى. كتاخدي هاد الكويس هذا وكتشربيه وانتي في الفراش، يعني في وسط الفراش، ما تشربيش من بعدو الماء، غير كتنعسي وصافي. غدا ان شاء الله كيبان يعني واحد النتيجه. كيف ما قلت لكم انا اختي راه كانت عندها مشكل ديال الكحه، تبقى تكح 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 يعني لدرجه ان الليل كامل ما كتقدرش تنعس. عملت هاد الوصفه قالتها لها واحد السيده كيف ما قلتها لكم، الله يجزيها بالخير. والوصفه الثانيه ان شاء الله غادي نعطيها لكم دابا. ندوزو ان شاء الله للوصفه الثانيه. ندوزو حبيباتي الوصفه الثانيه اللي غادي نستعملوا فيها سكينجبير او الزنجبيل الاخضر، اللي هو هذا كنا كنعرفوه. غادي ناخذوا منه البنات نص ملعقه صغيره ديال الزنجبيل محكوك بهذه الطريقه. غادي نحكوه في الحكاكه الصغيره. بالنسبه للمعلقه اللي كنتكلم عليها هي هذه الملعقه هذه اللي صغيره، غادي ناخذوا نص ملعقه. وعندي حبيباتي العسل الحر معلقه، وعندي ملعقه من الزيت الزيتون، وعندي الماء معدني. نبدا. اول حاجه غادي ناخذ هاد الكوسرينه هادي نحط فيها الجهد
ديال كاس ديال العنبه ديال الماء معدني. غادي نحطو فوق نار مهيله غير شويه، يعني يسخن لينا ونحيدو. العسل الحر حبيباتي كيف ما كتشوفوا صافي، وغادي نحرك مزيان. كيف ما قلت لكم في الاول حبيباتي في الوصفه الاولى، هو اننا غادي نشربوا هذا الكويس هذا وحنا وسط الفراش قبل ما نعسو، بلا ما نشربوا الماء، غير نشربوا هذا الكويس هذا ونعسو، وان شاء الله غادي تلقاي واحد النتيجه زوينه. وعندي لكم واحد الوصفه البنات، حتى هي كانت كتستعملها لينا ماما الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي، والله يرحم جميع المسلمين والمسلمات واللي عندهم ميمتو الله يخليها ليه. هادي البنات، هاد البرتقاله هادي شنو كنديروا ليها؟ كنشدوها كنديروها في الكاسرول وكنخليوها حتى يعني نخليوها تغلى، يعني تغلى، حنا كنخليوها حتى طيب شي شويه، بحال اللي غادي نطيبوها نص طيبه صافي. ومن بعد كنقشروها وكناكلوا البرتقاله هادي وحنا وسط الفراش قبل ما نعسو وما كنشربوش الماء. هاد الوصفه راه زوينه، كنديرها لنا ماما الله يرحمها يا ربي ويرحم جميع المسلمين، كنديرها لنا بزاف الوقت اللي كيكون عندنا الزكام، يكون عندنا يعني هذاك لا غريب. البنات في وقت كورونا والله الا نفعاتنا هاد في الدار، نفعاتنا هاد الوصفه هادي ديال البرتقاله، كنديروها في الكاسرول وكنطيبوها نص طيبه وكناكلوها سخونه هكاك. والصباح كتحسي بالفرق، يعني حتى الناس اللي عندهم بلغم واللي عندهم هذا لا غريب راه زوينه بزاف ليهم. انا دابا غادي نيت نستعملها ليا انا، وغادي نطيبها نص طيبه، ومن بعد ان شاء الله نرجع نوريكم كيفاه. ولا حبيباتي، من بعد ما طيبت البرتقال نص طيبه صافي غادي ناكلها وانا وسط الفراش، يعني قبل ما نعس غادي ناكلها من دون ما نشرب اي نقطه ديال الماء. كنتمنى حبيباتي يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ولا عجبتكم قناتي اللي هي وصفات من بيتي، كنتمنى ديروا لي اشتراك وتخليوا لي دي كومونتير زوينين. وشكرا لكم بزاف حبيباتي، شكرا شكرا، وعواشركم مبروكه بالصحه والسلامه ان شاء الله وطول العمر وكل ما تمناو.